عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. طبعا اكتر سؤال بيجي لي خصوصا من الناس اللي بتتداول على جلسه نيويورك، ليه اول ما بدخل صفقه السعر على طول دايركت بيطلع يضرب الاستوب على طول؟ طبعا انا ببقى متفاهم الاحساس ساعتها بيكون صعب جدا، مش عشان انت خسرت لا، لكن عشان انت حاسس ان اول ما دخلت السوق اتحرك عكسك فورا وكانك دخلت في اسوأ توقيت. والحقيقه انت مش لوحدك، ودي مش مشكله تحليل، لكن الفكره كلها ان دي مشكله توقيت. لذلك انا عامل الفيديو ده مخصوص عشان ادرس النيويورك اوبن كيل زون سيت اب، ولكن هتكلم عنه بشكل موسع. وانا بوعدك ان بعد الفيديو ده انت مش هتحتاج انك تسمع اي فيديو بيتكلم عن اي استراتيجيه تانية، لان كل اللي هيبقى ناقصك فقط ان انت تطبق اللي انا هدرسه لك النهارده، ولكن عن طريق مرحلتين. اول مرحله هي الباك تيست، تاني مرحله هي الفورورد تيست. لذلك عشان اتكلم عن النيويورك اوبن كيل زون انا عندي 5 اسئله لازم اجاوب عليهم عشان كل حاجه تبقى واضحه قدامك وتبقى فاهم كل حاجه بتدور ورا الماركت ميكانكس. طبعا ال5 اسئله زي ما هم موجودين قدامك على الشاشه. لذلك اول سؤال، يعني ايه نيويورك اوبن كيل زون؟ بكل بساطه نيويورك اوبن هي عباره عن فتره زمنيه بعد افتتاح السوق الامريكي. الفتره دي بيكون فيها اعلى سيوله والحركه فيها بتكون قويه جدا، وبيتم من خلالها استهداف السيوله وتحديد الاتجاه الحقيقي لليوم او لشمعه الفريم اليومي. طبعا التوقيت بتاعها بيبدا من الساعه 8:30 للساعه 11 صباحا بتوقيت نيويورك UTC-4، ولكن الانترست بتاعي او ان انا ادخل تريد ده بيكون فقط من الساعة 9:30 وهو وقت افتتاح الايكوتيز لحد الساعة 11، أي بمعدل ساعة ونص خلال اليوم بالكامل. فقط ال90 دقيقة دول اللي أنا ببقى فيهم مهتم إن أنا أدخل تريد، لأن أنا ببقى عارف إن الماركت هيوفر لي سيت اب نسبة نجاح السيت اب ده بتوصل ل 90%. طيب سؤال رقم 2، مين اللي بيحرك الماركت في الوقت ده؟ بكل بساطة اللي بيحرك الماركت في الوقت ده بيكون البنوك الأمريكية، الهيدج فاندز، المؤسسات الضخمه، خصوصا في التوقيت من الساعه 9:30 ل 11 وهو التوقيت بتاع افتتاح السوق الامريكيه، خصوصا ان في التوقيت ده بيحصل اوفرلاب عندي ما بين جلسه لندن وما بين جلسه نيويورك، وبالتالي الاوفرلاب ده بيخلي السيوله عندي في اعلى مستوياتها. بس كده لا، ده كمان الحركه في التوقيت ده بالتحديد بتكون كلير، بتكون نظيفه، البرايس اكشن بيكون سريع جدا نتيجه الفولاتيليتي العاليه اللي بتحصل، وبالتالي في الساعه ونص دول غالبا الماركت بنسبه 80% بيميل ان هو يتحرك في لو ريزيستنس ليكويديتي ران. وطبعا ده الشيء اللي انا بدور عليه في الصفقات بتاعتي، لان الماركت وقتها بيديني immediate فيدباك، خصوصا لو انا كنت اون سايد مع الماركت. وبكده انا خلصت سؤال رقم 2، هدخل على سؤال رقم 3 وهو السيناريوهات الاساسيه للحركه. بكل بساطه انا عندي 3 سيناريو ما لهمش رابع. رقم 1، السيناريو الاولاني هو ان يحصل اكسبانشن على طول اثناء افتتاح الاسواق الامريكيه. ثاني سيناريو ان انا يحصل معايا ريفرسال او يحصل معايا انعكاس اثناء افتتاح السوق الامريكيه. ثالث سيناريو هو سيناريو الفيك موف او الجود سوينج اللي انا كنت اتكلمت عنها، وهي عباره عن ان السعر يعمل حركه اب موف او حركه داون موف تخدع جميع المتداولين، ومن بعدها السعر يعمل شارب ريفرسال ويمشي في الاتجاه المعاكس. وبالمناسبه ده السيت اب اللي انا هتكلم عنه في فيديو النهارده، ولكن في الاول خليني اشرح لك السيناريو الاول وهو سيناريو الاكسبانشن. هو الاكسبانشن ده بيحصل ازاي؟ بكل بساطه سيناريو الاكسبانشن هو عباره عن ان جلسه لندن تكون ماشيه في اتجاه بيرش او اتجاه سلبي. اول ما الاسواق الامريكيه تفتح الساعه 9:30 تلاقي السوق ابتدى يمشي في حركه اكسبانشن قويه جدا للاسفل. طبعا ده بيبقى اسوأ افتتاح لجلسه نيويورك بالنسبه لي، لان وقتها الماركت مش بيوفر لي اي ريتريسمنت عشان اقدر اعمل انجيجمنت او اقدر اعمل مشاركه في البيرش موف اللي الماركت بيعملها دي. تاني سيناريو هو سيناريو الريفرسال او السيناريو الانعكاسي، وده بيحصل لما تكون جلسه لندن مثلا ماشيه في شكل بولش او شكل ايجابي، جلسه نيويورك تفتح تمشي في شكل بولش في البدايه استهدافا للايجن هاي او قمه جلسه اسيا، ومن بعدها السعر يعمل حركه بيرش قويه جدا والسعر يعكس بقوه للاسفل استهدافا للسيوله المعاكسه وهو قاع جلسه لندن وقاع جلسه اسيا. وده بالنسبه لي من افضل المودلز اللي انا اقدر اشارك فيها، لان هو فكرته نفس فكره الفيك موف او نفس فكره الجودا سوينج. وبالتالي سيناريو رقم 2 وسيناريو رقم 3 دول افضل 2 سيناريو انت ممكن تعمل فيهم انجيجمنت للماركت. وبكده ابقى خلصت سؤال رقم 3، هدخل بقى على سؤال رقم 4 وهو السيوله في الكيل زون. وبالمناسبه دي اهم نقطه في الفيديو، لان انا هشرح فيها حاجه جديده وهي اسمها الاوبن انترست، ولكن انا هشرحها على البرايس اكشن على ال1 مينيت تايم فريم عشان اتاكد ان انا وصلت لك الفكره بشكل سليم وبشكل فعال، بحيث لما تبدا تطبق بنفسك تكون فاهم كويس انت بتطبق ازاي وليه. ولكن لو انا هتكلم عن السيوله ان جنرال فانا هتكلم عن ريلاتيف ايكوال هاي وريلاتيف ايكوال لو. طبعا لو انت مش فاهم السيوله فدي مشكله كبيره، لانك مش هتبقى فاهم الماركت بيتحرك ازاي وليه. وبكده ابقى انتهيت من سؤال رقم 4، هدخل بقى على سؤال رقم 5 وهو ازاي تدخل صفقه صح في الوقت ده. بكل بساطه انت مش هتحتاج غير قمه شمعه الساعه 8، قاع شمعة الساعة 8، تقدر تحددهم على فريم ال1 مينيت، تقدر تحددهم على فريم الساعة. وبكده ابقى انتهيت من الشرح النظري. تعالوا ندخل على الشرح العملي. زي ما انت شايف قدامك انا محدد قاع شمعة الساعة 8، قمة شمعة الساعة 8،
ودي شمعة الساعة 9 زي ما انت شايف خدت القاع وخدت القمه. طيب ازاي اقدر استفيد من ده؟ سهله، تعالى ننزل على اللون من التايم فريم. زي ما انت شايف قدامك انا عندي الريلاتيف ايكوال هاي اللي موجودين هنا وهي قمه شمعه الساعه 8، ريلاتيف ايكوال لو موجودين هنا وهي قاع شمعة الساعة 8. تعال نفتكر مع بعض شرح استراتيجية السي ار تي. دايما كنت بقول لك وقتها لو السعر سحب قمة الشمعة إذا استنى السعر يسحب قاع الشمعة، والعكس صحيح. ولكن وقتها انا واجهت اسئله كتير كانت بتجيني، طيب لو السعر سحب القمه دي او سحب القاعده الساعه 9 باي ديفينيشن قبل افتتاح السوق الامريكيه الساعه 9:30، هل انا ادخل التريد ولا ما ادخلش التريد؟ بكل بساطه انا هقول لك انا بعمل ايه بالظبط وليه انا بعمل الشيء ده. طبعا لو قمه او قاع شمعه الساعه 8 اتسحبت قبل الساعه 9:30 اكيد مش بدخل التريد. ليه بقى انا مش بدخل التريد؟ لان بكل بساطه اثناء افتتاح السوق الامريكيه الساعه 9:30 الماركت بيبتدي يعمل انجينيرنج للسنتمنت بناء على الاوبن انترست. طيب يعني ايه الكلام ده؟ لان احنا مش فاهمين حاجه. هو يعني ايه اوبن انترست اصلا؟ بكل بساطه الاوبن انترست ده معناه التزام ناس كتير بالمراكز البيعيه او المراكز الشرائيه بتاعتها، وطالما انا عندي ناس ملتزمه بان هي ما تقفلش العقود بتاعتها سواء بيعيه او شرائيه، فده معناه ان الماركت موجود فيه ليكويديتي، وبالتبعيه ايه نوع السيوله اللي موجوده في الماركت. طيب تحت القاعين اللي موجودين هنا انا عندي باي ستوب، فوق القمتين اللي موجودين هنا انا عندي سيل ستوب. طيب انت عرفت منين الكلام ده؟ بكل بساطه الماركت مليان بالليكويد، الماركت مليان بالسيوله، سواء فوق القمتين دول، سواء فوق القمه دي، سواء فوق القمه دي، سواء فوق القمه دي، سواء تحت القاعده، سواء تحت القاعده، الماركت مليان بالليكويديتي. ولكن الفكره كلها انا بختار فيري سبيسيفيك ليفلز، الليفلز دي انا ببقى مختارها بناء على التوقيت وهو شمعه الساعه 8. ليه؟ لان فوق القمتين دول انا عندي سيل ستوب، وبالتالي اي حد داخل شورت من هنا ما خدش اي بارشلز او اي جزء من الارباح او ما قفلش العقود بتاعته، الماركت هيصعد اثناء افتتاح السوق الامريكيه ويعمل له بانشمنت او يعاقبه ويضرب الستوب بتاعه. ان ذا سيم برسبكتيف القاعين اللي موجودين هنا، ايه نوع الستوب اللي موجود تحت القاعين دول؟ باي ستوب، وبالتالي اي حد شاري وما جناش اي جزء من الارباح السعر هينزل ويضرب له الستوب بتاعه كنوع من انواع البانشمنت نتيجه المؤامره بتاعته، وان هو كان بيفكر ان السعر هيكمل يصعد للاعلى. في نفس التوقيت الساعه 9:30 بالتحديد تريدرز كتير جدا بيستخدموا البريك اوت والفيك بريك اوت. باي ديفينيشن دي اخر قمه متكونه عندي، ده اخر قاع متكون عندي قبل افتتاح السوق الامريكيه. وانس ان السعر يصعد بالمنظر اللي موجود هنا ويغلق بيستنوا الريتست يحصل زي ما انت شايف في الشمعه اللي موجوده هنا، الشمعه الثانيه احنا كده السعر هيتحرك في شكل ايجابي. طبعا هيبتدوا يخشوا صفقات شرائيه، الستوب لوس بتاعه دايركت هيتحط هنا هنا هنا. طبعا انا مش هبقى مهتم السعر بتاعه هيتحط فين، لان كده كده السعر هينزل يضرب له الستوب بتاعه، ولكن ده نوع من انواع الجنريشن للليكويديتي بناء على الاوبن انترست. نفس الفكره عند القاع اللي موجود هنا، مش ده اخر قاع اتكون، السعر وانس ان هو اغلق معاه ريتست مره الثانيه نزل بشمعه ومن بعدها زي ما انت شايف الحركه القويه للاعلى. طب الستوب لوس بتاعه هيتحط فين؟ هيتحط هنا او فوق القمه اللي موجوده هنا، واللي بالتبعيه السعر صعد وضرب له الستوب بتاعه. بس كده؟ لا، اغلب الناس اللي بتآمر هم الناس اللي بتستخدم الاستراتيجيه بتاعت باينج مومنتم سيلينج مومنتم. يشوفوا 3 شموع صاعدين بشكل اجريسيف يبتدوا يخشوا صفقات باي، يشوفوا 3 شموع بشكل عدواني للاسفل يبتدوا يخشوا صفقات شورت. وزي ما انت شايف اي حد دخل باي بناء على المومنتم السعر نزل ضرب له ستوب، في نفس التوقيت اي حد دخل شورت بناء على المومنتم السعر صعد وضرب له ستوب. لذلك هي دي فكره الفيديو، ان انا بدرسك قطعه صغيره من البرايس اكشن هي شمعه الساعه 8، بتستنى السعر يضرب قمه تنزل مع القاع، السعر ينزل للقاع تطلع انت مع القمه، ولكن بناء على بارامترز محدده وهي فهمك للماركت ميكانكس او الماركت ستراكشر زائد التوقيت. طيب خليني ادخل على السلايد اللي بعديها. طبعا زي ما انت شايف السعر هنا صعد للاعلى، خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا والسعر ابتدى يعمل ديكلاين. وانس ان انا شفت الشمعه دي صعدت للاعلى واغلقت تحت الكلوزنج برايس بتاعت الشمعه الصاعده اللي موجوده هنا، ده في حد ذاته قال لي ان احنا دخلنا في تيرتل سوب سيناريو، وده اللي بدوره يخليني اقدر ادخل شورت من افتتاح الشمعه اللي موجوده هنا، ستوب لوس فوق قمه الشمعه اللي موجوده هنا. ولكن في المثال اللي موجود هنا انا ما اقدرش اعمل ده في التوقيت ده بالتحديد، لان الفولاتيليتي في السوق عاليه جدا ناتج الاوضاع الجيوسياسيه والاوضاع اللي موجوده في الشرق الاوسط، ربنا يحفظ جميع بلادكم طبعا. ولكن قبل الاحداث اللي كانت بتحصل دي كلها كان عندي القدره الكافيه ان انا ابيع من سعر الافتتاح اللي موجود هنا بستوب لوس 30 نقطه استهدافا للسيل سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وانا عملت ده كتير ووضحت امثله كتيره جدا وانا بتريد من ادنى قاع للشمعه اليوميه استهدافا للسيوله المقابله، ولكن انا متفاهم كويس ان مش ده الوقت اللي انا اعمل فيه ده. anyway
مجرد ما السعر عمل لي كلوزنج هنا انا ابتديت اراقب الجاب اللي موجوده هنا، وكل اللي انا كنت محتاج اشوفه ان السعر يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا. مجرد ما الماركت يعمل ده فده بالنسبه لي فكره قويه جدا للانتري. طيب ليه؟ لان انا عارف ان انا خلاص في اوفر بوت كونديشنز، واكيد طبعا مش محتاج ان مؤشر يقول لي انا في اوفر بوت كونديشن ولا في اوفر سولد كونديشن، لان اي حد كان بايع من هنا السعر اوريدي طلع وضرب له الستوب لوس بتاعه. اذا الدور الجاي على مين؟ الدور الجاي على اي حد داخل باي او شاري من هنا. لذلك انا عندي هاي، هاير هاي، لور هاي، دي سوينج هاي. في نفس الوقت انا عندي لو، هاير لو، هاير لو، ده سوينج لو. الماركت نزل بشكل اجريسيف، اغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا، وهي الجاب اللي متكونه الساعه 9:30 من بعد ما السعر خد الباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. وانس ان السعر اغلق تحتيها السعر افتتح في الشمعه اللي موجوده هنا، تريد للانفرجن فير فاليو جاب، والسعر نزل بشكل شارب للاسفل استهدافا للسيوله اللي موجوده هنا. طبعا في انتري موديلز كتير جدا جدا تقدر تستخدمها هنا. لو انت شخص بتتريد التيرتل سوب، فانت مجرد ما السعر يغلق في الشمعه اللي موجوده هنا بتخش تريد الستوب لوس بتاعك فوق القمه اللي موجوده هنا. عندك الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا تقدر تستخدمها كانتري. عندك الفير فاليو جاب السلبيه اللي موجوده هنا تقدر تستخدمها كانتري استهدافا للسيل ليكويديتي اللي موجود هنا. طيب هل في الاستراتيجي دي انا بحتاج بريميوم وديسكاونت والكلام ده كله؟ لا. ليه؟ لان اللي هدرسه لك دلوقتي في البريميوم والديسكاونت مش موجود في اي حته. بكل بساطه انا عندي باي سايد ليكويديتي موجود هنا، السعر صعد بقوه للاعلى. هل اثناء اغلاق الشمعه اللي موجوده هنا انا في بريميوم ولا ديسكاونت؟ هتقول لي بريميوم او ديسكاونت بناء على ايه؟ على القاعده. لا، انا بتكلم على الكرنت برايس او على السعر الحالي. مش دول التو ليفلز اللي انا بستخدمهم. السعر اغلق هنا والسعر بيتم تداوله فوق الخط اللي موجود هنا باي ديفينيشن فوق قمه الساعه 8. اذا انا عارف كويس هنا ان انا في بريميوم او في مكان غالي. طيب غالي بالنسبه لايه؟ غالي بالنسبه للقاع اللي موجود هنا. يعني الاغلاق اللي حصل هنا كتيرتل سوب ايديا للقاع اللي موجود هنا، لو جيت تقيس ده بالفيبوناتشي هتلاقي نفسك في منطقه بريميوم. لذلك البريميوم والديسكاونت او الشيء اللي انا بستخدمه في البريميوم والديسكاونت، انا بستخدم البريميوم والديسكاونت ريلاتيف للاهداف، ريلاتيف للباي سايد ليكويديتي اللي موجود هنا. باي ديفينيشن ان طول ما انا بتداول فوق اللاين اللي موجود هنا انا عارف كويس ان انا في بريميوم. طول ما انا بتداول بعيد عن القاع اللي موجود هنا انا فاهم كويس ان انا في بريميوم. لذلك مفيش حاجه اسمها ان انا اقيس قمه او قاع بناء على القيعان او القمم المسجله. ده اكتر شيء الناس بتقع فيه. البريميوم والديسكاونت بالنسبه لي هو عباره عن الكرنت برايس او السعر الحالي ريلاتيف للسيوله اللي السعر اخدها وهي الباي سايد ليكويديتي اللي موجوده هنا، وريلاتيف للسيوله اللي لسه السعر هياخدها وهي الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا. لذلك وانس ان السعر صعد للاعلى واغلق بالمنظر ده انا فهمت كويس ان انا هنا في بريميوم. كل اللي انا مستنيه فقط ان انا استنى السعر يغلق تحت الجاب اللي موجوده هنا بالشكل اللي انت شايفه ده. ده كان بالنسبه لي الكونفirmation ان انا اون سايد. زي ما انت شايف مجرد الاغلاق اللي حصل هنا حطيت الليميت اوردر بتاعي هنا، ستوب لوس فوق القمه اللي موجوده هنا، والتارجتس بتاعتي كانت القاع او الريلاتيف ايكوال لو اللي موجود هنا. ده كان اول جزء من الارباح. واثناء ما انا بعمل تراكنج لحركه السعر عمل لي تشينج ان ستيت اوف ديليفري هنا عند الشمعه دي، نقلت الستوب لوس بتاعي دايركت فوق القمه اللي موجوده هنا. السعر صعد عمل لي تريجر للستوب لوس بتاعي على بروفيت، ومن بعدها السعر كمل هبوط للاسفل استهدافا للقاع اللي موجود هنا. وبكده انا انتهيت من فيديو النهارده. انا بتمنى لكم التوفيق وبتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.